تسوي طائرة وتطير. راح نحتاج ورق ولا ورق أبيض حبيبي، وراح نحتاج أقلام ومقص ومسطرة. أول شيء جيبوا ورق أبيض ولا أزرق ولا ملون هذا نحط نطويها كذا. شوفوا سواء متوازنة ولا مو متوازنة، مهم نطويها. أنا بطويها متوازنة طبعا، دي متداولة يلا شوفوا أول شي تسووها كذا تمام. أيوة نبدأ. أيوة سويت. يلا نسوي الثاني. متوازن المهم طبعا أنا بسويه شكل غير عن المعتادين، بسويه شكل غير عن المعتادين، عاملة استراتيجية. ناخد بابا كده يلا عمر. الطيران زيها بالأقلام فأختي دار تسوي واحدة، فحنشوف منو التزيين واحدة. التزيين احنا اكتب في التعليقات من التزيين. طيب يلا كذا خلصت الطائرة الورقية وهسه حنزينها أنا وعمر، فيلا شوفوا الباقي. طبعا ما بعد خلصنا هسه حنشوف ضحكة طبعا ضحكة. هسه حنشوف منو الطيارة أحسن بتطير أحسن. ويلا التحدي الأخير إنه منو اللي بيضرب الأصاص زينك، هو اللي في الوسط هو الفايز، يعني الأقرب هو الفايز. يلا وريته اللي بيفوز يعني هو حقته أحسن. أنا حقت الشمس الساطعة، أنت حقتك شنو؟ حقتي ما أنا حمزة الصواريخ. يلا عمر أبدأ أنت أول. دام دام دام. يلا طبعا التحدي هو يعني إنه نضرب واحد من أساس ذلك بالطائرة والبنية والأقرب هو الفايز. يلا نشوف يا عمر، أنت أبدأ أول. 3 2 1. قربت. يلا أنا طيب ببعد. أوه شت. يا عادة طيارتي حقتي جيبها. يلا أبدأ. نقرب الهدف شوية. يلا أنا. كده خلصنا الفيديو. لا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب وفعلوا زر التنبيهات ونحبكم.